بص بصراحه كده في بدايه الكلام يعني انا مكسوف والله، ولساني يعجز عن الكلام ان انا اوصف اللي حصل ده. ده ايه ده الاهلي بتاعنا ده واحد معرفوش يعني. بصراحه انا فاتح الفيديو مش عارف اقول ايه، اللي هو بقى بص انا مبسوط من كتر الفرحه بقى، مش عارف اقول ايه. ده 5-0. انا والله كنت خايف نخسر يعني، بعد ما بيراميدز خسر الصبح انا كنت خايف نخسر والله ونستجدع معاه. 5-5. ده مين ده انا مش عارف لسه استوعب بقى ده مين. اصل انا عارف ان الاهلي بتاعنا بيكسب واحد فرق 2 بالكتير. ده في فعلا كده يعني، فعلا احنا نقدر نكسب فرق 3 و4 و5 يعني، احنا نقدر نعرف. امال ايه؟ وبعدين كل اللعيبه اللي ممكن كنت بتقول عليها ان هم مش قد كده، اللعيبه كلها النهارده اون فاير. اللعيبه النهارده كلها يا راجل، ده محمد هاني بيجيب اجوال، كوكا بيجيب اجوال. ايه ده ناقص عم حارس ينزل يجيب اجوال؟ محمد شوقي بقى يقلع التيشيرت بقى وخلاص بقى ينزل يجيب اجوال يلعب هو كمان ويأدي؟ ده كل اللعيبه بتعمل كل حاجه، اسيستات واجوال، ما فيش اي حاجه. الشناوي كلين شيت. الشناوي ده جت عليه كرة فرد ايده وجابها يعني. هو في ايه؟ انتوا مخبين علينا حاجه؟ طب يعني الاهلي عمل كل حاجه كده خلاص هنرجع ننافس على الدوري كده فرق نقطه واحده؟ اصل ده ايه ده؟ 5-5. فيعني اللي حصل النهارده ده حاجه احنا مش متعودين عليها. وبعدين 5 وكنت ممكن تقدر تكسب 35 يعني، بجد والله يعني انت كنت ممكن ده اخر 10 دقايق بس، كل هجمه فرصه على الجول. كل هجمه حسين الشحات ده قفشه، واللعيبه نزلت من على الدكه كلهم جامدين يعني. قفشه لوحده مضيع جونين وشاط كرة في حسين الشحات والجول فاضي، وحسين الشحات جاب جول ومضيع جول. ايه العبط ده يا جدعان؟ والله ده اي حد كان معدي النهارده كان هيجيب اجوال وهيعمل اسيستات وهيعمل شغل يعني. النهارده احنا كسبانين 5 وكان المفروض نكسب 25 عادي عادي. ده اخر 10 دقايق كل هجمه فرصه بس، احنا كنا ممكن نقعد نجيب اجوان. ده تقريبا خلاص احنا اللي احنا هكرنا الدوري في الماتش ده. طب ما احنا عندنا اهو، ما احنا بنعرف نلعب. بس اتمنى ما يكونش ماتش وخلاص. اصل احنا دايما فينا حاجه كده، ممكن نعمل ماتش حلو بعد كده ننام 20 ماتش، ننام 25 ماتش. فاتمنى ما يكونش ده الماتش الحلو بعد كده ننام يعني. ممكن نعمل 25 ماتش حلو بعد كده ننام ماتش عادي. فاتمنى يكون دي بدايه بقى اهلي جديد، انت فاهم، بالصفقات الجديده بالدنيا الجديده، لان انا اللي شفته ده حلو. احنا نقدر والله نعمل حاجات كتير وبننافس اهو يعني. بلاش موسم صفري، بلاش بيراميدز والثلاثيه دي يعني صعبه قوي يعني. دوري اهو، احنا نقطه فاضل نقطه، يا ريت بقى ما نخسرش اي ماتشات تاني، واحنا الدنيا عندنا تمام وكل الدنيا عندنا فايقه خلاص بقى يعني. ما فيش احسن من كده. وعلي معلول نزل والله ولعب حلو والله، وكان هيعمل اسيست والدنيا كانت شغاله معاه. فايه يا ريت نشتغل على اللي احنا شفناه النهارده ده. دي اسمها غشوميه هجوميه، غشوميه في اللعيبه النهارده كانت نازله تغاشم والله، كانت نازله تغاشم. معلش امام عاشور انا عايز اقول بس عليه حاجه. امام عاشور ما كانش عايز يجيب جول. امام عاشور كان عاوز يجيب جول قليل الادب يعني، مش عايز يجيب جول وخلاص. ده في هجمه كده يعني اللي هو عدى كده من اللعيب، وبعدين اللعيب جاي عليه خده يمين وخده شمال وعاوز يعملها تشبان فوق الجول يعني. هو مش عايز يجيب جول عادي، عاوز يجيب جول نقعد نحكي عليه. الواد عنده امكانيات مش طبيعيه. فيعني يا ريت بقى نكمل على ده وناخد الدوري ونشوف بقى اهلي فيما يعني. خلاص الموسم اللي فات ده احنا نسيناه تمام، ناخد بس الدوري ونبني بقى على الكلام ده عشان انا فظيع والله. مبسوط والله العظيم من الكلام ده. بعدين خلي بالك من حاجه، ده لسه زيزو ما جاش، لسه تريزيجيه ما جاش، لسه حمدي فتحي ما جاش، لسه بن رمضان ما جاش. يعني بص احنا هنتغشم على القاره كلها بقى، لازم ده يحصل بقى.